الله يحفظكم اهل سوق الشيوخ، انا احب هاي المدينة من سنين، 16 سنة شهادة الصادق، 15 سنة اقرب هاي المدينة، وكل سنة اقول انا احب سوق الشيوخ، ومن قلبي اقول احب سوق الشيوخ، واحب موكب شهيد الجمعة واهل شهيد الجمعة، وقايل لهم انا للاحبه بموكب شهيد الجمعة، قلت لهم اذا تشوفوني اهل قبلوني واحد من هذا الموكب، خلوني واحد من خدمة الحسين بهذا الموكب، واذا مو اهل هم اعتذروا مني قولوا لي. وارجو من الله ان يعزهم ويحفظهم ويديمهم ويعزهم. رفعوا روسنا بهالبرامج وهالخدمه وهذا التمثيل مال يوم العاشر، رفعوا روسنا بتشييع الزهراء، رفعوا روسنا بهذا التشييع. ارجو من الله ان يعزهم ويرفع رايتهم ان شاء الله ويخليها خفاقة ابد الابدين ودهر الداهرين ان شاء الله، والرايه يسلموها من كابر الى كابر، وتكون امانه بيد اللاحق بعد السابق بعد اعمار طويلة ان شاء الله تعالى، بطاعة الله وخدمه النبي واله عليهم السلام. رفعت راس اهل هاي المدينة بمجالسها، بشعرها، بادبها، برجالها، بمجالسها، بكل شيء رفعت راس. واقعا الامر هالشكل ومن دون مبالغه اقول هذا الكلام. الله يحفظ لكم ملا حسين ان شاء الله. اي والله الله يحفظ لكم ملا حسين والاخوان بهالموكب هذا الطيب ان شاء الله.